Yo شباب، مرحبا بك في فيديو جديد. في الفيديو متاع اليوم باش نعملوا portfolio ولا website، كيف ما تحب تسميه سميه به. شباب، قبل كل شيء تنساوش ال like والدعم و abonner والفيزيت كوليكا به. الفيديو فاي شنو باش نعملوا فيه؟ حرفيا الفيديو فاي باش نعملوا فيه website. خليني نحكي بالدارجة خاطر الفيديو فاي لشكون موجه. الفيديو فاي موجه لاي étudiant، موجه لاي business owner، قال الاخر اي انسان عنده business، سواء ما نعرفش انت بيتزارية، قهوه، حرفي، تخدم في اي service، تنجم تعمل حتى تحب تعمل game 2D تلعب عند صحابك وتهوستيها. في الفيديو فاي شنو باش نعملو؟ في الفيديو فاي باش نعملو site web وباش نعملو له host for free. الفيديو فايا شنو les tools اللي باش نستخدموهم، الحاجات اللي باش نستخدموهم قال الاخر معانا الخدمه. ال site فايش نعملوه بال ChatGPT. كيف ما نعرفوا الناس الكل، ChatGPT هو اول AI تعمل. لهنا نتصور انه معظم التوانسه باش جربوه هو اللي خدموا به. لهنا لذلك اخترته. برشا يقولوا علاش فما خير منه في الكود. نعرف انه فما برشا حاجات، لكن خلينا لهنا حاجه مستانسه بها الناس الكل. بالنسبه لل ChatGPT باش نحكي معاه بالتونسي، لاني باش نحكي معاه لا بال anglais لا بالفرنسي لا بحتى شيء. بالنسبة للفيديو انا بيدي قاعد ريكوردي بالتونسي وباش نحكي معكم بالتونسي ونقرب شوية اللهجة العربية، باش كان فما شكون من اي بلد شقيق ولا اي بلد عربي يتفرج في الفيديو ينجم يفهمني، خاطر برشا ما يفهموش اللغة التونسية. رجلين شباب، الفيديو مش يكون طويل شوية، لذلك نصيحة ما بيك كان تتفرج في الفيديو هاي وانت تبدا مركز باش تعمل فايدة وتنجم تعمل ال site اللي حشتنا به بالحق. من les tools الاخرين اللي مش نخدمو بيها، مش نخدمو bloc-notes. لهنا برشا باش يقولوا علاش اخترت VS وكل شيء، خاطر bloc-notes normalement تلقاه في اي PC وما تبقاش تزيد تهبط في tool اخرى. وشنو اخر؟ وباش نخدمو بال Git وال GitHub. بالنسبه لل Git وال GitHub، تحل اي فيديو يوتيوب يوريك كيفاش تعمل، juste تكتب installation بتاع ال Git يوروك كيفاش تعملوا l'installation. لهنا مانيش باش نعملو في الفيديو في installation على خاطر الفيديو مش يزيد طويل. اذا كان فما شكون ما فهمش ولا ما لقاش méthode اخرى تفسر، يكتب لنا في ال commentaire، نعمل لكم فيديو اخر كيفاش تركحوا الدنيا بتاع ال Git وال GitHub، لكن راهم سهلين على الاخر. بالنسبه لل GitHub باش تعمل connexion avec Google وكا. كيف ما قلت اي نبدا. بالنسبه لي انا ChatGPT ما نحكي معاها bro، ما عرفتش علاش bro. باش نعمل site web، باش نحطه في مخه اللي هو portfolio heavy مو syntaxe، portfolio، langage de programmation هما HTML، CSS و JS اللي هي JavaScript. فما زاد des mots syntaxe تكتبهم HTML، CSS، JavaScript. نحب ال site responsive. Responsive معناها ال site كيف تحلو في تليفون ولا في تابلت ولا في iPad ديما يبقى site مزيان وما les éléments تاع ال site ما يدخلوش بعضهم. نحبو في page واحدة باش انتي لهنا عزيز المشاهد ما تدخلش بعضك، في page واحدة. به انا لهنا في الفيديو باش نعملو لي انا معناها portfolio. اذا كنتي بيتزارية ولا حاجة تقول راني بيتزارية ولا حاجة. به ني الاسم متاعي جابري رات. الخدمة اللي نقدم فيها ال service انا full stack developer، معناها شباب نعمل سيتات web وابليكاسيونات والدنيا بالكل. بالنسبة لي انا نخدم web و mobile ونخدم زادا freelance شباب. اذا كان تحب تعمل site، application، اي حاجة، تحب تعمل système كامل، تكلمني. تنجم تشوف ال LinkedIn متاعي جبري رائد باش يطلع لك، خاطر طالع في ال LinkedIn جاي مريقل والحمد لله. باهي، full stack developer web and mobile. Technology اللي نخدم بها كيف ما قلنا انا JS، معناها نخدم React، نخدم Next، tout ce qui JS، نخدم Node، Express، ونخدم React Native. بالنسبة للموبيل، experience. بالنسبة في ال freelance عندي expérience قديمة، بالنسبة في الشركة عندي أكثر من عام الحق. به client ما نتذكرش قداش من client satisfait، قداش من client ما satisfait. لا اله الا الله محمد رسول الله. بنعطوه نمرة التليفون ميفيل 999999. به نعطوه الايميل متاعنا jabriwork@gmail.com. اذا كان انت لهنا يا شباب عندك business بوزر وعندك انستغرام وفيسبوك ودنيا بيك الكل او لينكدين والجو هذاك الكل حفالي، انا لهنا جيش نعطيه الانستغرام كهو. بليتور نجيو لهنا تعطيه ال lien تاع الانستا، تقول له lien انستا هاوكا. انا نكتب له على بعضه توا بعدك يركح جو lien انستا تحطه. اذا كان انت عندك تيك توك فزيت الكل زيدهم ب service كذا وكذا باش ما نطولش الفيديو يا خويا يزيه، لاني انتم من بعد شباب ابدعوا فيه. استنى نحب نوريكم ال méthode وكا كيفاش تعمل site web. Generate code، اعطيني الكود، اعطيني الكود. بما انه هو قاعد يجنريتي في الكود نجيو لهنا احنا c'est déjà انا حضر dossier فارغ. باش نجيو لهنا بيس افا خدمة قديمة. نجيو لهنا new. علاش اخترت ال Notepad؟ برشا يقولوا لي VS Code وجو فيك الكوليكا. علاش اخترت انا لهنا Notepad؟ اخترت Notepad يا bro لخاطر ال Notepad حسب المعلومات اللي عندي، كيف كان فما حاجة غلطة صح ولا في الكومنتات normalement تلقاها في ABC. المهم اي حاجة تكتب texte عندك Word ما يهمنيش، اي حاجة تكتب texte نجم تحط فيها الكود راهو حرفيا. نجيو لهنا save. قال لك ما عندك ما تسيفي. نجيو لهنا طب نبدلوها نعملو save. نجيو لهنا في ال website نتاعنا ونحطو الاسم index html. Bro لازم point html هذيك راهو مشيش تخليه point text راهو ما تعديش، حطو point html. OK به هذيك c'est bon. نشوفوه لهنا في تبع قديم، شوفوه لهنا كمل لنا الكود ولا مازال. Normalement كمل الكود. نجي لهنا هز الكود متاعي تك، نمشي لهنا point ا في الكود متاعنا لهنا 547 ستار بي. OK نجي لهنا نسيفو نعملو S. نمشيو توا نشوف ال site ال web نتاعنا هاوكا index.html تك، نحلو ال site. هاوكا شباب ال site نتاعنا site بسيط على الاخر. Juste انا لهنا راهو شباب حبيت نعمل share المعلومة، معناها حبيت نبارطاجي معاكم الفازة كيف تصير. من بعدك انت تحب تزيد فازات اخرين، تحب تكبر فيه تصغر فيه، واحكي معاه بالتونسي يا bro من الاخر تكسرش راسك. هاوكا شوفوه الانستغرام c'est déjà هزنا الانستغرام تاعنا جاونا احلى جاو. Contact me تك، حط لي les informations نعطيهم له. هاوكا hello يا جبري كذا، تنجم تقول له عملهولي بالفازات، حرفيا اكتب له عملهولي بالفازات يعملولك بالفازات. جونا مريقل. بين نشوفو fast responsive لهنا، responsive كيف ما قلنا مثل لهنا هكا مش تحلو، هايكا هكا باش تحلوه في التليفون. هكا عطانا burger button تبدلت لهنا ولات فيها الفازات الكل. نجيو لهنا مثال هنا نختارو ايباد، شوفوه على الايباد كيفاش يطلع. باش يجينا على الايباد ال site تاعك باش تلقاه هكا جاوها مريقلة. نجيو توا نتعداو ال partie الثانية اللي هي متاع ال host. يقول القايل تو كيفاش يصير ال host شباب. نجيو لهنا تاك، نمشيو لل GitHub لهنا. باش تجيك هذي كحلة ولا بيف انتي وال dark mode اللي حاطهم، باش تجيكم لهنا باش تدخلوا بعضكم ما يهمكمش فيها، انسيه قال الاخر. جي لهنا هايك، جي لهنا ترص على هذي الثانية ريتها new repository. باش تجي لهنا للثاني سميه لهنا site متاعي ولا حاجة به، site web انا لهنا ما فيهاش سميه. اذا كان انت لهنا شباب تفرج في étudiant ولا حاجه، برشا الحاجات هو مركز معاهم على الاخر. اذا كان انت juste حاسك باش تعمل site ال business نتاعك ولا اي حاجه، من غير ما تركز معاهم، على خاطر خاصة جماعة ال dev راهو ال GitHub نتاعك ولا ال GitLab راهو رسمي لك bro، لازم خدمتك منظمة كل شيء. لهنا I use تكتب له HTML وكذا وهيك HTML CSS JS الجو هيك الكل. باهي، بالنسبة إذا كان أنت كيف ما قلنا étudiant في ال dev والجو هذاك خليه public. إذا كان أنت بيتزاريا ولا حاجة تنجم تخليه public، تنجم تحطه private، ما يهمش. create repository. لهنا باش شنو باش يطلعوا لنا فوما مريقل، فوما شقلة بيلا قال الاخر. ما يهمك في حد شيء، ما يهمكش في قال الاخر. تجي تهز بال commande git هذيك. خلينا نوريكم كيفاش تحلوها هذي. تجي لل dossier متاعك اللي فيه الخدمة، تجي لهنا هذي وتفسخ الكل، تكتب CMD هاك تطلع لك l'écran هذي الكحلة، ما يهمكش فيها. ال commande اللي جبتها الاولى تحطها لهنا، تعاد ستار اللي جبتو الاولى ذاك، تجي للثاني تعاود ترجعو لك الكحلة ذيك وتحطو غادي، تجي لهني هذي هكا تهزها تعاود تحطها لنا. إذا كان يطلع لك غلطة كيف هيك ولا حاجة خليهم كملهم الكل، ومن بعديك يا شباب اش نقولك شنو تعمل لهم. بيه تهزهم هما بيدهم هكاك كما يحمرت رجعت فيهم مشاكل. وشكون باش ترجع ChatGPT؟ بالطبيعة رجوع لربي اولا، لكن في اللحظة هذه مش ترجع ChatGPT باش كل واضح يا bro يا bro. déjà انا مريقل انا والسيد ها قالك استعمل الاوامر هذه بالترتيب. ترجع له لهنا، ترجع لك ال black الكحلة تاك، ما تكسرش راسك، اي حاجة تصير يتكلم ChatGPT ولا ترجع لي. اهم نصيحة كلم ChatGPT. بيه مش ترجع لهني، تك تك ترجع لهني، تك ترجع تك. ترجع لهذي تك. اخر commande اذا كان طلع لك شغلت به لهني. انا باش طلع لي بلاكة ونختار من بيناتهم زوز، خاطر عندي زوز، واحد على الخدمة وواحد نخدم عليه projet تاع ال chaîne. لهني c'est bon، معناها تعدى جو مريقل. تجي لهني ترجع ال GitHub باش تعمل حاجة وحيدة، انه تجي لهني ترفريشي، تعمل refresh، c'est bon. هاي كان نلقاها لهني تبدلت وجاون احلى جو. قل قايل تو شنو باش نعمل. شفت لهني العجلة هذي، هايك اخر واحد بارامتر تدخلها لهنا وتجي ال page هذي ريتوها شباب، تجي ال page هك باش نعملو ال host لهنا. لهنا قالك مش تختار ال main هذي مريقل، تعمل جي save clean شباب. شباب بعديك باش يطلع لك ال link هذا لهنا، هذا ال link متاعنا تاك جي لنا وتلقى ال site web نتاعك سيدي جوجا واحلى جا. لهنا يا شباب ال site ولا host، لكن الحاجة اللي ما قلتلكمش عليها توا كل شيء for free جونا احلى جو. link هذايا شنو باش تعمل بيه؟ باش تهزو هكا مثال تجي لهنا في الانستغرام كيف ما عامل هنا لنا link قديم وتحطو مثال لهنا يتحلك. مثال هذايا عاملو وانا قديم واحد بيه، حطو في الانستغرام وتحطو في اي bio. لكن انه كي تجي مثال لهنا في جوجل وتلوج مثال رائد ماهوش باش يطلع لك ال site. يقول قايل علاش ماهوش باش يطلع وانت قلت انا باش تسيح؟ سهلة برشا، على خاطر الشباب لهنا ما شريناش اسم domaine. ال site هذايا معناها كيفاش نربحوه؟ ال site هذايا خاطرو for free، اذا كان تحبوا يولي يطلع مش تزيد تصرف حكاية 3 4 دولار، حرفيا ماكش باش تفوتو. باش تمشي تشري اسم domaine، فما GoDaddy، فما برشا حاجات. تجي لهنا site هذاك تردو باش تحطو في ال bio متاع les comptes متاعك الكل. ووقت اللي ال client يسكاني الكود يمشي يتحلو ال site عنده، والا وقت اللي هو يكليكي على ال lien هذاك باش تحلو ال site هذا، تبقى for free. جوك احلى جو. اذا كان تحب وقت اللي يدخل يلوج عليه وكل شيء، سولي كمل له الفازة اللي قلت لكم عليها، انه هي تمشي تشتري اسم domaine وبعديك تجيب لهنا تحط له اسم ال domaine، مثال www رائد رائد.com مثال .tn مثال، وتحط لهنا save. وقت تحط لهنا save، وقت اللي تولي تكتب رائد في جوجل يطلع لك، اما مش تخلص عليها هذيك 3 4 دولار. تحب معناها تحافظ على النسخة ال for free هذيك اللي ما فيها حتى شي، تهز ال lien هذاك اللي عطاهولكم، هو ال lien هذايا اللي فيه ال site متاعنا اللي عطاهولك لنا هاك سيدي. باش نهزو انا باش نحلو في بلاصة اخرى، مثال في لوبيرا هاوكا، مثال باش نحطو ال lien لهنا تك، باش يتحل ال site web متاعنا. جو احلى جو bro، يخدم ال site. تحطه في ال bio متاعك، سواء تيك توك سواء فيسبوك سواء انستغرام. باش تحطه في تردو code QR وتحطه في carte visite، مثال carte code with code QR. avec déjà طلعت هاي كمثال، تولي مثال وقت اللي واحد يسكاني الكود يتحل ال site هذاك، ولا فما شكون بيتزاريات يحط المنيو متاعو ويحطه في الطاولة ال code QR، هو يسكاني هكا تك يطلع لك الاسوية شنو عنده في البيتزاريا الكل. شباب برشا ما تبخلوش علينا بالدعم جملة. الفيديو فاي الحق ما فيهوش sponsor، لكن انتم sponsor متاعي. تنسوش like، j'aime، والفازت كوليكا partage و peace.